دارفيد خويا، لا عضلات ولا بطلات. المرة باعتنا خويا، راح ارجع اجيب النيشان وارجع. بنيشانكم وروح عيني. يلا عيني، طلع ذهباتنا، خل نروح لهمنا. لا عيني، هي جاي جاي. يلا، ايش قد تتاخر؟ شنو عيني، بطلت انا ما اخذ اخوك. يلا يعني بوجهك علينا بعد. شنو بوجهك علي؟ العم بطلت. شوف يا خيي شلون زينب. انا اختي. الشركة مخابرتها باكر ب 12، يلا تطلع طيارة. 12 لا، 12 بالليل. 12 بالليل يعني يوم. باكر بالليل. 12 بالليل يعني ليش؟ اليوم على اساس. ها؟ يعني اليوم هم متاخر. اي الوقت هم مخابرتها الشركه، قال باكر ب 12 بالليل تطلع الطيارة مالتهم، يقول. غير احنا الصبح على اساس. ها؟ غير على اساس يعني باكر هم ظل ببغداد اني. ايش بيها بغداد؟ ما بيها شيء، بس مو انا اتاخر على جهالي عمي. انا متفقه وياهم اليوم ان شاء الله، اليوم بالديوانيه وباكر اللي جاي. ليش هي مو كملت الجاي البصمة وهاي، يعني لازم تروحين الدوام؟ بس رصيدها بس 5 زهراء، جيبي من يمينها. اي احتمال ناخذ باكر جلسه. ارجع لك خالد. حبيت. بعد. حبيت الساعة، يعني إذا نريد نروح لها يا هي بالوحدة الظهر؟ ايه. هسه بس قاعده، مو خاف اطلع من الكاميرا، شوفها قاعده، لا طلع من الكاميرا، خلي قاعده. ترى الصورة ب 5000. اي عادي. انت شهرة شي. صورني هيك شو. عم صورة ب 5000، راح استفاد عنها، راح استفاد. خلي خاف يطلع بالكاميرا، خليه قاعدين عليك الله لا يطلع بالكاميرا. هاي شو اسمه فاتحة live، خاف يطلع بالمراية، خليه قاعدين هسه شوية. ميلاد يا صديقتك لو اختك؟ ميلاد، ميلاد. منو؟ صديقتي. صديقتك. لا يمي بالسوق. هم بالقيارة زيد على باكر الظهر. زينب، رخي عينك، رخي، يلا ايه. زينب مشيتي. يعني ضبطوا وياها على باكر. تمام. خيي باكر انا راح اظل هنا، اذا عندك صديقات هو قلت لها باكر. محل منا منا، شكو واحد يريد اعلان، باكر ضال هنا. صار. ما ماجلوها السفرة على عقبه. بالعمرة ان شاء الله باكر بس. اجلوها، طقنا عين. يا طيب. اليوم كملت واستلمت هذا الفيزا وكملت. عادي يصير التأخير بالمطار. بس صار شهر ونص ياخر بيا بالشركة. يسوون شعره شعره؟ إيه. مايكرو. ليش؟ هو جلسة مكثفة نفس اليوم. الخطاب. الجلسة المجانية بعد 20 يوم 125، نسوي عليه عرض 75. يعني هو وشم بس شعيرات مو؟ لا لا. ميلاد، انت شاده؟ راس شعرات. شاده؟ لا، مو تركيب. لا، هاي رموش، لا، هاي رموش. زين، هاي حاجة فايبرز. اي امتداد. يعني زراعة شعر حاجب. حسن خط. اقول لك زراعة شعر هذا. اني يزرع الشعر، يقولون يوقع الشعر الحقيقي. لا لا لا. زرع زرع هذا؟ بس انا تاتو يعني مسافة. لا، زرع، بس زرعته باللفت، زرع فتحة على الجسم. يا هاي زرع هسه هاي. انا وياها، بس حسب الشعرايه مال حسب شعرك يطلع مثل شعرك بالضبط. انا شعرك. لا تقولين يزرعون لك غير من شعرك، شعرك إيه؟ يا زين. ياخذون من هي الزرع مو زين، يطلع هيك واقف مصوف، هيك واقف الشعر. صدقيني هواي بنات، اعرف بنات داقات حواجبهن شعر، الزارعات مسويات عملية، ياخذون من هنا من شعرها. حسب المكان. ويظل هيك مصوف، لا تقدرين تشلعينها ولا تقدرين تقصينها. اي خيه فاتحة. over مكياج. أقوى. زين، مو عليه ال over. لا. عادي عادي خيه، ايش تردين تحطين حطي. بيك وما تكثرين، ايش عندك مكياج زايد حطي على وجهك. شكل زينب. شو اسال؟ وصديقتي من تفتح بث عقب التليفون وضغط علي لحد ما انام اذا هي قاعدة. هي ما توجع. احب سوالفها، اصورها وادزهن لها، خاصة لما يعني اغلب صفحات. تايجر، عوف الورد. والله. تايجر، عوف الورد هسه. دافع. عم النسوان، لا توقفن قبال الباب، ترى طلعن بالمراية. يا اشتغلنا. لا، مو انا قلت لها من نص ساعه، قلت لها عمي فاتحة بيت. هيك خالد. وهي لما الماكيره قالت لي طلعيني وياك، الماكيره قالت لي طلعيني وياك. عادي انا اطلع، بس اللي ما يقبل يطلع ما يصير يصير قدامي. قلت لي اني قاعدة على الكراسي لا تطلع بالكاميرا. لازم ماسره خيل خش اسمه. انا اريد اعرف دول المضغوطين من زينب من يطلع. علينا الخالة مضغوطين، ايش عندي جكسارات تاهوات، ايش عندي؟ هاي غير عروس ما تسكت وش سكتت. ويعني ما اسكت سكتي انت. اي فدول المضغوطين من زينب. عم مضغوطين عليا من عيون زرق، شعر اصفر، هذول شعرات الله وكيلكم ترى وستيج، هذا تركيب مو شعر صدق. عم عباد شنو عم عليا المضغوطات صديق كذي تقاطعت الدنيا. فحطتني. هو شعر هاي ركبت لي اياه الماكيره ساره بوستيجه. لا شقر عمتي. منين لخي هنا شعرتين هيك وكسا وقعد. يا هاي كلها من ورا بشيشين. يطيحن من هنا يطلعن منا خشنات. والله يطيحن منا. زهراء. يوقعن منا يطلعن هنا خشنات، يطلعن شوارب ولحيه خشن ومنا يطيحن بساعة. حبيبتي ليش ايش بدون بيتكم قريب؟ ايه. عاد تجون هنا تحبون تمشون. اول مرة جاني. حتى انا ما ما تدرون هنا اكو صالون؟ لا موجودة. والله ما شايفتي. هذا الشغل ايش قد؟ والله العظيم. لما نروح صلاة يعني اكثر لا تخليني حتى ما ترعمي. يعني زينة تبكي. مثل مالتي. صورهم ما زين صورهم. عسل عسل. تعالوا. اقول لك على شفتي ذاك يوم من حطوا صورة ام الديوانيه ام الصالون، حطوا صورة بس العالم كلها يعيدون ام البصرة يقولون شغلها احلى احلى شيء. صالون سوريا كلش حلو شغلهم. اي والله كل الناس يقولون حلو. يعني مرتب شغلهم بشكل. ما تلحين. زينب يقولوا شو ما تلحين انت حلوة. بعد قلبي حبيبتي انت الاحلى. والله صورة بابا خلوها بعد هسه. بعد شهر ما عين انا اذا شاركت بمسابقات ملكات جمال العراق اروح للبصره. صدقوني من التليفون. يطلعون صاك. تكسر بينا بقى، تكسر بينا زينب. يعني معقول انت راح، انا والله ما مجربه شغلك الصراحة. هسه تشوفين. صراحة نشوف. خلينا نشوف ايش والله طالعين صاك. في صاكة بالقاع. انا مو بالديوانيه عم، انا ببغداد. تعالن تعالن سوينا اقتحام. سعدنا فرحنا كلنا. لا تحركون كرسي. اخريها حبيبي. كيف زين الديوان اللي اصغر معجب. هاي اصغر معجب. هاي اصغر واحد. صاير زين بنت الديوانية. زين الديوانية. شو اسم الصالون؟ سنتر الماكيرة ميلاد بالقيارة قطاع 20. تعال. على الشارع العام مو بداخل السوق. بنات ايش تتحدن هم المكياج راح تسوينه حلوة لو لا؟ اكو عرايس عندي بالبيت موجودات. هواية. لا لا يقولون نعيمه، هاي نعيمه سمينه ضعيفة. هم يقولون هاي نعيمه. لا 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 انا ضعيفة مبينة. شو اسمع دخل البيت راح يعرف. من هي هاي حزرة؟ شنو هاي؟ صحيح الكاتب لو غلط؟ اي صح. صحيح. يلا هاي هذا شو اسمه؟ الماكيرة اسمها ميلاد، هو السنتر باسمي. زينب. ناصرين انا. ايه. نعيمة منو؟ بعدين اقول لك. زينب. زينب عندي اعلان بالنجف، تدللين حبيبتي. ها. جبت السمك زينب. لا يا معودة، هذا غدا السمك السمك. تاكلي شو اسمه؟ معزومة يعني مباشرة على سوي. اقول لكم بنات، انا بطلت ما اعرس. هاي ما ادري، هاي طالعه بالبيت يا معودين. ها يا معودات، قعدن منا عليك الله، طلعن بالمرايه. هاي كراسي ذني اثنين، والمرايه لازم تصير شو اسمه. راح اطفيه البيت، اطفيه، اي راح اطفيه، اي راح اطفيه.